ايه ده ايه ده ايه الحلاوه دي؟ ايه ده؟ هوريك يا حاضر استنى هوريكي. يلا بس هتقف في مكان عالي. انت مالك قاعده يعني مفيش شغف ان انت تجري وتشوفي الشنطه جواها ايه؟ فقدت فقدت الشغف وفقدت الاحساس وفقدت ان انت ممكن تخش لي بحاجه ليا. تصدقوا وتامنوا بالله؟ لا اله الا الله. والله خساره اللي انا جايبه لك. خساره ايه؟ هتلاقيك جايب لي والله 2 كيلو خسارة. قوطه. دول قوطه؟ في قوطه؟ ده قوطه؟ تفاح. جايبه بس محدش لنفسك. ياكل منه علشان انا جايبه ده ما انا عارفه الا لو حور عايزه اديها عادي. ما انا عارفه ان انت جايبه. خساره فيك اللي انا جايبه. ابعت يا فرج وابعت يا رزق. خدي انت دي بدل امك طالما امك مش ايه ده؟ فاقده الامل والشغف فيا. ايه ده؟ وريني كده. اوعي بقى ايدك، مش انت فاقده الامل والشغف؟ ايه ده؟ ايه ده؟ خدي يا حور. تتحسد تتحقد. اول ما اتحقد؟ تخش الحاجه حاجه تخش بحاجه ليا انا. ايه رايك يا في الحلاوه لهوي. دي؟ ده من سنة أغسطس 90 ما جبتليش حاجة. سنه جديده دي؟ ما سنة اعرفش أغسطس؟ ما اعرفش. آه. انت هتاخديها؟ لا بتاعت ماما. طب عليك. اشوفها. مبروك. المس خديها. هي جت على دي. كل مرة يعني تجيب لنا حاجة وهي ما فيش حاجة ليها كده ولا ايه؟ ازاي يعني؟ انا حاسة الموضوع ده وراه حاجة. ازاي يعني مفيش حاجه ليها؟ ازاي يعني؟ ما تبصيش. يا عم اخلص، هي فزورة. دي بتاعت هاخدها حور. انا بقى. تاخدي ايه؟ اوعي. هاخدها أنا. دي بتاعتك انت ياتي. تعالي شوفي دي. كمان نضارة كمان. ايه رايك في الحلاوه اللي دي؟ عمرك- البسيها بس اشوفها عليك. وريني الحلاوة. ايه ده ايه ده؟ دي وقعت من على ودنك. ايه القمي ده؟ وريها لماما وريها لماما. الله. ايه طب استنى. كذا حاجة وانا تخش عليا ما بساعة بس. تقعديش بقى تبصي للحاجات اللي جايبها للبت بقى. انا احمد ربنا. أوه. ده انا هسجد شكر دلوقتي. ده ايه ده؟ اهلي. اوه بنعمل ايه اهلي امبارح؟ انا جبت لك اهلي اهو. اهي حلوه؟ البسها لك؟ حلو. تعالي لبس. سيبي النضاره. هاتي ايدك كده الحلاوة وري مش ماما وري شياكة. ماما. فين الاهلي؟ وريها الاهلي فين؟ شي جلابية. امسكي الاهلي كده. بصي الاهلي. اديله بوس. شوية بقى. هتلبس على البنطلون لا الشورت كبير قوي. بس ارفعيها فوق شويه. ارفعيها فوق شويه. لا مش فوق. لا مش فوق هنا. البسيها على عينه. عند عينه. لا مش جوه عينه. على عينه هنا. حطيها هنا. حطي النضاره هنا. فوق شويه. فوق كمان سنه. ايوه بس هنا. بس. وريها ماما بقى بالله عليك. بالله عليك وريها لماما. يا بنتي والله شكلها حلو. طب وريها لماما. وريني الساعة كده. بعد معاناة لبستها لها. بتاعتي مضايقاكي؟ طب البسيها هنا. انت برضه مش عايزة تلبسها يا عم. انت بقى ما تخنقهاش بتحبيش بقى. النضارات؟ ما تفضلش تجبرها. بتحبيش اجبرتها النضارات؟ برضو ان انت خلاص هي اهلاوية. هي اختارت يا ما اختارتش. هي امبارح اللي قاعده وانا لابس تيشيرت الاهلي قالت لي يا بابا اهلي. مش انت اللي قلت لي عايزه الاهلي؟ اهو ما بتبلش عليها. انت شبهه. انا مالي. قولي لها بص. قولي لها يا رب الاهلي يكسب السوبر. يا اهلاويه اديهم بوسه.